أنا سهير. أنا من عيلة فقيرة كتير. أبوي هو المعيل الوحيد لإلنا، وراتبه يا دوب يكفي أجار البيت اللي عايشين فيه، وبصعوبة قادرين نأمن لأمي حق المسكنات اللي تخفف ألمها وتعبها. وفي يوم أمي تعبت كتير أكتر من أي يوم تاني. أولاد الحلال بعتولنا الدكتور يكشف عليها. كانت أمي تئن من الوجع. نظرات الدكتور ما كانت تريحني، بالعكس كانت تقلقني وتوترني أكتر. بعد ما خلص الدكتور الكشف لقيته بياخد أبوي على جنب. لحقتهم عشان أعرف شو القصة. لقيت الدكتور بيقول لأبوي إنه أمي بحاجة لعملية فورية، وهالعملية هاي ما بتنعمل غير ببلاد برا، والعملية مكلفة كتير، وإذا ما بتنعمل بسرعة راح تعرض حياة أمي للخطر. وبعد كم يوم صارت ضلينا خايفين منه، وراحت أمي. ما صدقتش إنها ماتت وأنا بشوف أبوي بغطي بوجهها. قعدت أخضها بالكفاءات، بس للأسف ما كانتش تفيق. وقتها بس زعلت لأني فقيرة، إنه لو كان معنا مصاري زي هالعالم مش كانت أمي عايشة بينا لهلا. حسيت وقتها إنه الفقر بيحكم على الفقير إنه يدفع غرامات كتيرة. مظبوط، الدفع مو بالمصاري، بس بأشياء تانية أهم وأغلى بكتير من المصاري.
باي ماما. باي يا عمري، تيك كير. ديانا كيفك؟ هاي. اشتقنا لك ديانا. وانا كمان كثير اشتقت لكم. كيف بارس معك؟ كانت رحلة بتطير العقل، مزبوط ما طولنا كثير بس كثير انبسطت لاني شفت البابا، زمان مش شايفته حبيب قلبي. أنا كمان كان المفروض أطلع على أمريكا بالعطلة، بس أهلي قرروا يأجلوا على عطلة نهاية السنة عشان نقعد فترة أطول. طب بدي انا اعمل مثل ما كنت اروح عند ابوك بعطله نهايه السنه كمان. صدق فكرة كثير حلوة ولازم اعملها. المشكلة كل ما اتذكر باريس وحلوتها ووقت الحلو اللي قضيته فيها برجع بتذكر اني هلا راجعه لهم المدرسة ونكدها، بحس انه رح يغمى علي. يي شوفوا مين جاي يسلم علينا. افتح يا ولد مش ناقصنا قرف. استنوا خذونا معاكم. أحسن لك نور بنت كمان. عيب عليكم. كيفك ديانا؟ اشتقت لك. وانا كمان كثير اشتقت لك سهير. كيف باريس؟ بتجنن، المرة الجاية بنروحها انا وياكي. خوتي ديانا، من وين اللي مصاري اروح؟ انا عمري ما وصلت لعبة جاي تقولي لي باريس. ولو سهير بخلي البابا يجيبنا انا وياكي. كتر خيرك، بس ابوي ما بسمح لي اتركها، ما انت عارفة ما إله غيري، من بعد ما امي تركتنا وراحت لعندي سوا. انبسطتوا بالعطلة؟ كثير. مالك انا العطلة. وأنا كمان اشتقت لكم، بس زعلانة منكم كثير. ليه بس؟ يعني أبداً ما توقعت تكون علاماتكم سيئة بهالشكل، شو يا جماعة؟ شو قصتكم؟ ليش هيك عاملين بامتحانات الفصل الأول؟ وأنا اللي نازلة أتباهى قدام المعلمات إنه صفي أحسن صف وطلابي أحسن طلاب، وإنه كل اللي فيه شاطرين، وإنكم تسمعوا الكلام ورح تبيضوا وجهي؟ ليش يا مس احنا شو عملنا؟ خزيتوني وبهدلتوني وبينتوا للمعلمات انه صفي مش قد المستوى المطلوب وانه الطلاب اللي فيه اقل من عادي. مش فاهمه ليه 4 بس اللي بالصف علاماتهم في ال90 والباقي كلكم ثمانينات وسبعينات وستينات غير اللي راسبين، واللي اذا ما شدوا حيلهم على الفصل الجاي اكيد رح يعيدوا السنه. على كل هلا رح اوزع عليكم شهايتكم بتجيبوهم موقعين من اهاليكم كالعاده، وفي اجتماع الاهالي انا الي كلام ثاني مع اهاليكم. رح انادي بس على ال4 الأوائل بيجوا يستلموا شهاداتهم من عندي من هون. بدي الكل يزقف لهم. ال4 هم تالين فارس 91، حبيب فاضل 93، جواد أيوب 98، والأولى على الصف سهير جريس 98 و6/10. برافو سهير، بطل، رفعت راسك. مش سامعة الزفة. وهلا رح اوزع على الباقي شهايتكم، اكيد ولا واحد فيكم في ال90 وما في داعي افضحكم قدام بعض. شدوا حيلكم، معكم فرصة هذا الفصل. بغاوزوا مع بنت الزبال، كل التعب اللي تعبته بالاخر بطلوها هي الاولى وانا الثاني. مش عارفة ليش ما بيغازوا معي أنا مع إني بنت مس جاكلين. لا، واللي بيضحك إنه بيغازوا معها هي مجرد بنت أعز المدرسة. هي الغبية بيشفق عليها وإحنا الشاطرين مش مهم. عن جد غبيه وما بتسوى بصلي. كيف بطلوها الاولى علي؟ انا بدبرهم. اكيد جواد هلا انقهر لانهم دائما بيطلعوا سهير الاولى عليه. وليش ما ينقهر؟ ما هو ظلم بصراحة، مش هالفرق الكبير بينه وبينها. خلص جواد بطل زعلان، الفصل الجاي بتعوضها. يعني أصلاً هي بصيمة عشان هيك بتجيب علامات عالية، بس أنت الكل بيعرف إنك أذكى منها بمليون مرة. لا حبيبي، هي لا بصيمة ولا فهيمة، هي ما عندها مخ أصلاً. هي الأولى علينا علشان شفقانين عليها، لأن أبوها أعز المدرسة الفقير وأمها ماتت السنة الماضية فبدهم يفرحوها بأي طريقة. مش قادر اصدق لهلا انهم طلعوا بنت الزبال الاولى علي. عيب عليك جواد تقول على بنت صفك انا بنت الزبال. الزبال الحقيقي هو اللي بوسخ الساحه مثل حضرتك، اما الزبال اللي قصدته فاسمه عامل نظافه، قولوا له عمال النظافه كان انت هلا قاعد بالوساخه والعفن ومزبله مش المدرسه. بعدين عم جريس كثير زلمه طيب وبحب الطلاب، بصيرش تحكي عليه بهاي الطريقه. خلص ديانا، غلطنا منك السماح، مش فاهم ليش بتدافع عن وحده بيئه ومعفنه.
جواد عن جد بزعل منك، عيب بتنين مع البنت بغيابها، هي بني آدمة مثلنا ومو ذنبها انها بنت آذن المدرسة. ماما، اليوم سلمونا الشهادات. عن جد؟ بدهم اياك توقعيها. طيب ولا يهمك حبيبتي، قد إيه طلع معدلك؟ 78. طيب ليش بتحكيها وانتي زعلانة؟ مش ناجحة، بكرة أبوكي بس تخلصي مدرسة حياخدنا عنده على باريس وهناك بتكملي دراستك اللي بتحبيها. مو مصدق وبيجي هذا اليوم. صحيح ماما، بقدر أطلب طلب صغير؟ طبعا يا روحي. كنت بقول بيني وبين حالي إنه عيد ميلادي الأسبوع الجاي، وكتير حابة أعزم أصحابي وصحباتي عنا هون بالفيلا. بيصير؟ هي فكرة حلوة بس خايفة يكركبوا لي البيت فوقاني تحتاني. لا ماما، بدير بالي، بعدين سنينتي موجودة، هي بتراقب الوضع. طيب بس بتعزمي لي مس جاكلين خص نص، بدي تيجي تشوف الفيلا تبعتنا، بدي مرارتها تفقع، لأن هديك اليوم لما عزمتنا على عيد ميلاد بنتها قعدت تتباهى بالفيلا المشرشحة تبعتها وهي قد نص فيلتنا. أنا مش عارفة كيف مرتنا بضرب وطرح وعجبك فيلا بتخزي. خلص ولا يهمك، بعزمها. أنا أبوي مريح أمي على الآخر، جبنا 3 خدامات على البيت، واحدة للطبيخ، واحدة للتنظيف، وواحدة عشان تقعد مع أخوي الصغير. واحنا كثير عنا شغالين كمان، عدي على ايدك، عنا البستنجي وعنا الحارس وعنا السواق، طبعا غير الشغلات اللي لتنظيف البيت. ابوي ما بحب يجيب الشغالين من برا، كل يوم تيجي عندنا خدامه وبتروح على بيتها، لانه ابوي ما بحب ينيمهم عندنا بالبيت. بس هذا كوم والاساتذه الخصوصي اللي صار يجيب لي اياهم ابوي كل يوم يقرفوني عيشتي عشان علاماتي واطيه اي كوم تاني. انا مش بحاجه اساتذه خصوصي، بس انا لما بمرض حتى لو بعطس عطسه صغيره ابوي طوالي بيروح بيجيب لي ممرض على البيت، بضلها سهرانه معي طول الليل تخدم فيي. انت مدموزيل سهير، ابوكي ما بيجيب لك خدامين يسهروا على راحتك؟ لا، أنا أبوي زلمة فقير بس مع فقره أبوي أغنى من أبهاتكم كلكم. عن جد؟ كيف صارت هاي هو أذن المدرسة؟ مزبوط هو أذن المدرسة، بس هذا إشي بشرفني وما بقلل من قيمتي، لأنه أبوي على الأقل عنده غنى ذاتي. أبوي لما أنا بكون موسخ بالبيت هو بنظف البيت عشان يخليني مرتاحة، ولما كنت صغيرة وما كنت أفهم المواد اللي بعطوني إياها بالمدرسة كان هو إمي يقعدوا جنبي ويدرسوني ويساعدوني بحل المسائل. أبوي لما أكون ضعيفة هو بيحميني وبيحرسني، ولما أكون جوعانة هو بيطبخ لي، هو بيعمل الأكل وبيترك لحاله البواقي، بيطعمي لي الخبز وبيترك لحاله الفتافيت، ولما بكون مريضة هو بيجيب لي الدواء، هو بيسهر على راحتي لعب المقاطيب، بنفس الوقت بتلاقيه بيخبي علي مرضه وتعبه. أبوي لما حوش شوية مصاري بيروح بيشتري اللبسة وعمره ما فكر يغير كندرته المهرية. أنا أبوي تاج بحطه على راسي، بشرفني وبشرف كل أبهاتكم. هاي، كيفكم؟ هاي يا جماعة، أنا عزمتكم على عيد ميلادي كمان يومين، جبت لكم معي كروت الدعوة. تفضل جواد، هذا إلك، وتالين، ومايكل، وسيلفيا. وبالمناسبة ماما قالت لي أقول لأمك إنها تيجي، مشدد علي إني أعزمها. أكيد. سهير كيفك؟ هذا الكرت لك. ليش عزمتي بنت عم النظافه؟ هي ما عندها لبس تيجي فيها الحفله، احسن لبس عندها اياه هي زي المدرسه اللي شحدوها اياه. جواد هذا مو اختصاصك، سهير صاحبتي وأنا كثير بحبها، وبدي إياها تيجي على عيد ميلادي، مثلها مثلكم. ديانا ممكن لحظة؟ أنا كثير بشكرك إنك سويتينا الحفلة، بس أنا آسفة عن جد ما رح أقدر آجي. ليه؟ ديانا أنت عارفة الوضع، أنا مش رح أقدر أجيب لك هدية حلوة مثل الناس التانيين، وكمان بس رح أجيب ضيفة ضيين. ولو سهير، هو أنا عزمتك عشان تجيبي لي هدية عيد ميلاد؟ أنا عزمتك عشان بحبك وبحب تكوني موجودة معي في عيد ميلادي، وعن جد إذا ما رح تيجي رح ألغي الحفلة كلها. أنا ما بهون على زعلك، بس ما بسش، ما بدي أسمع منك أي أعذار. بابا صحيح؟ حبيبتي أنا نسيت أديك مصروفي، استنيني شوية هنا على الباب أوصل القهوة وأرجع لك تاني. صباح الخير. صباح النور، يعطيك العافية، كيفك؟ ولك انت اعمى، وين عيونك يا غبي؟ حرقتني، وسخت لي اوعية. بس جاكلين ما اقصدش. شو اعمل بيصفك انا؟ حمدتني اعمل على يميك. حصل خير يا مس جاكلين؟ قالوا خير هاد، قالوا كبوا القهوة من عماهم وقالوا الخير اجاب. انا بدي احكي للمديرة تشوفي لها واحد
مس جاكلين، هلا انا بنظف لك اواعيكي، تعي معي. هو ما كان قاصد. محلاه كان قاصد يعني عشان اخلصك من الحياه، انا باللي يعرفك في حصه. حبيبتي ادي مصروفك اهو، وبشتري لك حاجه تاكليها. هاي هاي. احذري شوفي ورا ظهري. مش عارفة. يلا احذري بلا زناخة. هدية من بابا. برافو عليكي، على السريع عرفتيها. عن جد؟ طب فرجيني شو بعتلي. واو شو حلو. لما كنا انا وياه في باريس تذكرنا انه عيد ميلادك قرب، فجبنا لك هذا الطوق، وانا كمان جاب لي سواره بتطير العقل، رح البسها اليوم في الحفله. يسلموا ايديكم، عن جد كتير حلو. بدي تلبسيه اليوم في الحفله، رح اخليكي اميره احلى من كل البنات. بدي تغيظي كل صحباتك بالطوق، ولا تنسي تقولي لهم انه من باريس، خليهم يتفلفلوا هيك. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. يا رب بارك هذه النعمة واحفظها من الزوال آمين. بابا يا روح بابا. زعلان عشان اللي صار لك اليوم في المدرسة؟ سهير حبيبتي، أنا عايز أقول لك حاجة. أنا مش عايزك تفكري في أي موضوع يخصني، فكري بدراستك أحسن. أنت رفعتي راسي قدام المدرسة كلها، وعايزك تفضلي رافعة راسي ومحافظة على المستوى ده، وأنت قدها. بس بابا أنا كتير ضايقت اليوم عليك من جاكلين، مش فاهمة أنت ليش تحاول تبين لي إن أنت مش زعلان من اللي صار. ليش سكتت لها بابا؟ ليش ما رديت عليها وحتى اشتكيتها للمديرة؟ هي كانت كتير الالتزام معك. لا ما يصحش تتكلمي على مدرستك بالطريقة دي. بعدين أنا قلت لك مش عايزك تفكري في موضوعي ولا تشغلي نفسك بحاجات تافهة. بس بابا بابا سهير انتهى الموضوع، مش عايز أتكلم فيه خالص. حاضر بابا. صحيح بابا، في موضوع كنت كمان بدي أحكي معك فيه. موضوع إيه؟ هو أنا مستحية شو منك، بس اليوم عيد ميلاد صاحبتي ديانا، وهي عزمتني عشان أحضر عيد ميلادها. مش عارفة أروح ولا لا. لا طبعا روحي وتبسطي، بس انت تعرفي توصلي لبيتها؟ طبعا، ما هو بيتها قريب من الكنيسة اللي بنصلي فيها، بس المشكلة مش هون. المشكلة إني خجلت منها وحاولت أعتذر لها عشان ما أكلفك هدية، بس هي قالت لي إني أروح بدون هدية. بس مش عارفة، مش عيب أروح إيدي فاضيين؟ طبعا عيب، ولازم تجيبي لها حاجة معاكي، بس ما تخافيش، أنا هجيب لك الهدية اللي هتروحي بيها. بس بابا أنا ما بدي أكلفك هدية، وأنا بعرف وضعنا وبعرف شو إمكانياتنا، وزملائي بالصف كلهم أغنياء، وأكيد كلهم رح يجيبوا لها هدايا حلوة وغالية، وأنا ما بدي أكلفك. ما تخافيش، هديتك هتكون أغلى وأحلى هدية فيهم. مدام جبت فستان. يا ويلك يا سونيتا لو ما بتراقبي لي القرود اللي جايين عنا اليوم. بدي عينيكي هيك مفتحين 10 على 10 على كل واحد فيهم، لا يروحوا يكسروا لي قطعة من البيت. ويا ويلك لو صار هذا الشيء وكسروا لي قطعة غالية، اعتبري هذا اليوم مش يومك، انسيها لسريلانكا بالمرة. رح تضلي تشتغلي عندي لعبال ما تسديني حق القطعة اللي انكسرت. فاهم ولا همار مو فاهم حبيبي؟ فاهم مدام. ديري بالك ها، أنا عارفة شو اللي خلاني رديت على بنتي، إيدي على قلبي رح تضل عبال ما يروحوا. أهلين أهلين حبيباتي، كل سنة وديانا سالمة. وأنتي سالمة. مرحبا أنت. أهلين حبيبتي.
ليش من اجى ساعة النائب معاكم؟ صدقي خلى الشوفير يوصلنا لانه عنده اجتماع، الشغل متلتل فوق راسه. يا ستي يعطيه الف عافية، تفضلوا تفضلوا. يعني شو بدي اقول لكم عن باغي؟ شو هالنظام، شو هالترتيب، كل شي عندهم على الليبرا. دخلك صورتك الحلوة هاي من هنا؟ وي كنا ماشيين انا واسكندر في الشانزليزيه، مرقنا من جنب محل مجوهرات بيطير العقل. قمت تذكرت انه عيد ميلاد ديانا قرب، فقلت لاسكندر خلينا نجيب لها هديه. دخلنا المحل وجبنا لها طوق بياخد العقل، كلفنا حوالي 20,000 يورو. قام حبيب قلبي شاف لي هالسواره وما قبل اطلع من المحل الا لتكون ايدي مزينه فيها. مبروك، حلوة كتير. الله يبارك فيك حبيبتي. هلا بتنزل ديانا وبتشوف الطوق تبعها، اشي بيطير العقل. هاي ديانا. شاطئ حلو يا أمورة، بينزل الأميرات. حبيبتي تلين كلك ذوق حياتي. مين اللي جاب لك هذا الطوق؟ ماما وبابا جابوا لي إياه من باريس. عن جد؟ قديش حقه هاد؟ مش عارفة، جابوا لي إياه هدية. كل عام بخير. انت بخير، ثانك كثير لانك اجيتي. ريما، مين هاي اللي جاي تسلم على بنتك؟ ليش هيك منظرها؟ بتقرب لكم اشي؟ مين هاي؟ أول مرة بشوفها. شوفي مين هاي؟ ماما هي صاحبتي سهير من المدرسة. منو بتعرفي هيك أشكال؟ ماما سهير بنت صفي وصاحبتي. ليش هيك شرشوحة؟ ماما سهير فقيرة. كيف فقيرة بتدرس معاكم بالمدرسة؟ ما هي بتدرس ببلاش ماما. ليش إن شاء الله؟ يتيمة ولا جايبينها من الملجأ؟ لا ماما، سهير بنت عم جريس أزل المدرسة. ولك شو أعمل فيكي؟ شو أعمل فيكي؟ يخرب بيتك على هيك صحبة. أنا عمري قلت لك تصاحبي الشحادين المشرشحين؟ أكلن حسابي معاكي بعدين، ما بدي الناس هلا ينتبهوا علينا. انصرفي من وجهي، أنا بفرجيكي بعدين. ديانا ايش في؟ انا عملتش غلط؟ لا حبيبتي ما فيش، بس ما كان دايما كلمتين. اوكي. ما درت اجي بدون هدية، وابوي اقترح علي اجيب لك كتاب مقدس، بس انا اسف ما لفيت ابوي عليه لانه ما عندي. تسلموا ايديكي. لك سهير، شو هذا اللي جبتيه لديانا؟ هي هديتين هدول عشان ببلاش. سهر حبيبتي، احنا بحفلة عيد ميلاد مو بحصة دين مسيحي. غلطانة يا تلين إذا بتفكر الكتاب المقدس مكانه في حتة الدين وبس. الكتاب المقدس لازم يكون مكانه في قلبك طول الوقت، عشان منه بتعرف كيف تعيش حياتك كلها، كيف يكون قلبك نقي طاهر. مزبوط الكتاب المقدس يا سيد جواد مجاني، بس الموجود فيه قيمته أغلى من كل هدايا العالم الغالية لو كنت تجاوب. بعدين انتوا ليش زعلانين؟ أنا كثير مبسوطة بهدية سهير. هي أحلى هدية أصلاً. تفضلي حبيبتي سهير، لا تضلك واقفة على الباب. مدام كل أكل أتى ولكل جاهز. يلا تفضلوا تفضلوا. يلا يلا تفضلوا تفضلوا. يلا يا أمامير، يلا نتجمع حوالين الطاولة بدنا نطفي الشمع. سونيتا اطفي الضواو. وين ديانا؟ طلعت يا سهير على الغرفة. كيف بتطلع بهيك وقت؟
هي نازلة مع ست بدور. كل سنة وانتي سالمة حبيبتي. يي ديانا، وين الطوق اللي جبنا لك اياه هدية؟ ليش هيته؟ أنا ما شلته. بعد وينه؟ مش عارفة، أنا متأكدة لبسته قبل ما أنزل على الحفلة. مزبوط كنتي لابستيه. الضوء الحلو اللي من باريس؟ وينه؟ قبل شوي كان عليكي، وين رحتي فيه؟ ضيعتيه؟ دافعين عليه مبلغ وقدره، وين راح؟ وين راح؟ مش عارفة. لسه واقفة قدامي، انبشوا لي البيت كله، نبوا لي البيت فوقاني تحتاني، هلا بده يبين الطوق، وين راح؟ طولي بالك يا ريما، وين بده يروح يعني؟ بتلاقيها فاتت على التواليت تغسل وتركته على المغسله، كثير صارت معي. أنا ما دخلت التواليت، حتى بدي أغسل إيدي مش ضروري أشلح الضوء. دوروا لي بكل مكان، اقلبوا لي البيت فوقاني تحتاني، هلا بده يبين الطوق، وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أشكرك يا رب على كل النعم اللي اديتها لنا. أشكرك على الصحة، أشكرك على راحة البال، أشكرك لأنك محافظ لي على شغلي اللي قادر أعيش وأعيش بنتي منه. أشكرك على بنتي سهير اللي رفع راسي بالمدرسة بعلمتها. أشكرك لأنك اديتها الذكاء والبديهة، ولأنك افتكرتها وأمنتها بمدرسة محترمة تذاكر فيها، ووفرت لي ولاد الحلال اللي ما يخلونيش أدفع ولا مليم بتدريسها. كم أنت عظيم يا رب، كم أنت عظيم، واسمك يعلو فوق كل اسم. يا رب أرجوك تحافظ لي على بنتي وتحفظها لي لأني ماليش غيرها. عرفها بنفسك أكتر، خدها بنتي ليك تتبعك في كل خطوة، وريها سلامك وأمانك، عرفها جمالك ودوقها طعمك الرائع. يا رب أنا النهاردة تعرضت للإساءة من ميسي جاكلين، منكرش يا رب إني زعلت وحزت في نفسي، ومنكرش يا رب إني أكتر حاجة ضايقتني هي إن بنتي تشوفني وأنا بتبهدل قدامها. بس يا رب برغم كل الإساءة اللي أنا تعرضت ليها، أنا عارف إن أنا غالي عليك وإن أنا ابنك اللي بتحبه. علشان كده يا يسوع أنا عايزك تساعدني أتجاوز مشاعر الغضب من ميسي جاكلين. أنت يا رب قلت أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم. وأنت كمان قلت لا تغرب الشمس على غيظكم. وبحسب كلامك يا رب أنا مش عايز أستسلم لرغبات إبليس في تحطيمي، لأني عارف إن قيمتي غالية عليك. علشان كده أنا جاي أقولك إني مسامح ميسي جاكلين من كل قلبي. ومش بس كده، أنا بطلب منك بركة ليها، بطلب منك إنك تفتح قلبها وعيونها على معرفتك، وإنك تشيل الكره والمرارة من قلبها وتبدلهم براحة وسلام، وإنك تغيرها وتغير طباعها، تجعل منها بنتي ليك تسمع كلامك أنت مش كلام إبليس.
آمين يا رب، آمين. شكرا. ما بدي كيك، بدي الطوق يبين. انت ولا مش قلت لك تفتحين هيك 10 على 10؟ روحي انصرفي دوري عليه وما ترجعي الا والطوق بين ايديكي، فاهمه ولا؟ من دام انا دورت كل بيت بس ما لقيت. ما لحقتي تدوري، دوري كمان مره. اوكي. طولي بالك يا ريما، الله منعم ومفضل عليك، وان شاء الله ان ما بين بجيبوا لها الاحسن منه. لا بس هي لازم تتعلم كيف تحافظ على اغراضها. ابوها ما بيتعب وبيشق بالغربه عشان تستهتر بالاشي اللي جبنا لها اياه. انتي ما تزعلي حالك، اذا بدك تعرفي وين الطوق جواد بيقول لك. جواد؟ انت بتعرف وين الطوق؟ يعني انت الموضوع مش بحاجه لتفكير كتير ولا الحيره وتعب اعصاب، الموضوع واضح وضوح الشمس. طب ما تحكي، مش شايفني قلقانه عليه ومش عارفه وينه؟ يعني انت الطوق ما ضاع مثل ما انت فاهمه. ما ضاع. الطوق انسرق. شو؟ طلعي انتي منيح حواليكي، كلنا اولاد وبنات عائلات محترمه، كل البنات اليوم عندهم مجوهرات واهالينا مش ناقصين علينا اشي الحمد لله. واحنا الشباب كمان مزبوط ما عندنا اهتمام في المجوهرات، بس اهالينا كل شيء بنطلبه منهم بوفروا لنا اياه. يعني باختصار احنا مش بحاجه نسرق طوق ديانا. انا مش فاهمه عليكم، كيف بتقولوا انه طوق ديانا انسرق وكيف بتقولوا انه كل اللي بالحفله مش محتاجين الطوق؟ انتي طلع منيح كتير واضحه ومبينه. انت ولا واحد فينا عنده دافع للسرقه، ولا واحد منا الا هالوحده طول عمرها شرشوحه، طول الوقت مش ملاقي اكل تاكله ولا لبسه محترمه تلبسها. واحده بس انت هي اللي حاجتها وفقرها بدفعوها انها تمد ايدها وتسرق علشان تاكل، وتمد ايدها وتسرق عشان تلبس وتصير مثل الناس اللي حواليها. واحده بس انت مبينه مثل الشمس. هداك الطوق ديانا، مشان الله ما تزعلي عليه. انا كتير متضايقه، مش عارفه كيف ضاع. تفضلي سهير. واو، كثير منظر الكيك بشهي. بتصدق ديانا أنا أول مرة حاكل من هذا الكيك. ديانا بقدر آخذ قطعة على جنب لبابا؟ اكيد سهير، ولو هاي مو أول مرة بتمد إيدها على إشي، سبق مدت إيدها على ساعتي لما تركتها جوا الدرج وسرقتها وحطتها بشنطتها، ولما اكتشفنا راحت المديرة طبطبت على الموضوع وطلبت مني ما أكبره عشان المديرة طول الوقت تشفق عليها لأنها بنت فقيرة وبنت الآزم اللي بيخدمها. عن جد بتحكي سلفيا؟ انت عمرك ما حكيتي لي هاي القصه. ماما ما حبيت أكبر الموضوع وقتها، بس بما إنه الأمور وصلت لهالموصيل يبقى لازم تنال عقابها. هي الوحيده اللي كانت مع ديانا في غرفتها قبل ما تنزل ديانا نحتفل في عيد ميلادها. اكيد غافلتها ومدت ايدها على الطوق شلحتها اياه بدون ما بدك تحس. مزبوط جواد، انا قعدت ادور على ديانا عشان تنزل تطفي الشمع ولقيتها نازله مع سهير على الدرج. شو طلع مع الغرفة فوق مش فاهمة، ابصر شو سرقت كمان من الغرفة أنتي. انت ما تستني ولا لحظه، روح عليها وفتشيها. اذا بيطلع كلامكم مزبوط انا بدي احكي للمديره تطردها من المدرسه. شو هذا يا ربي؟ الابو اعمى والبنت حراميه. انا مش حبلة علشان اسكت لها. لا وكمان بدك تاكلي من الكيك اسياده. ايش في؟ ماما ايش في شغلة سهير؟ طلع الطوق يا حراميه، طلع الطوق احسن لك. الطوق؟ أنا ما أخذت الطوق. اسمعي ولا سهير، احنا ما ربيناكي بالمدرسه تسرقي اغراض الناس. طلعي الطوق هلا، ما بدي تصيري للمديره، بس اذا بتضلك تعاندي ومخبيتي بدي اخلي البسوه واللي ما بسوه يتفرج عليكي. طلعي هلا احسن لك. حرام عليكم، أنا ما بعرف وين الطوق، ما أخذته. وليش كنتي طالعة مع ديانا على غرفتها؟ أكيد غفلتيها وسرقتي الطوق، ولا ناسي موضوع الساعة. انا اللي طلبت من سهير تطلع معي لغرفتي لان ما حبيت احط الكتاب المقدس، جبت لي اياه باي مكان هون ولا هون. طلعنا وحطيناه على جنب تختي على الكوميدينا، فرجيت غرفتي شوي ونزلنا. مين كيف استغلت طيبة قلبك وسرقت الطوق من غير ما تنتبهي؟ مسكينة ديانا، انت قلبك طيب. يا ما نصحناك وقلنا لك ما تمشي مع هالمخلوقة، بس انت ما كنت تردي، وها هي اخرتك. بدك تطلعي الطوق بالتي هي احسن ولا بتحبي تطلعه غصب عنك؟ ولا بتحبي ناديلك شنطه تلمك؟ الطوق مش معي، وأنا آسفة إني مشيت على حفلة كل اللي فيها أنا مش من النظام الاجتماعي. كنت مفكرة إني بقيلكم شوية رحمة، بس للأسف طلعت غلطانة. أنا آسفة جيت عكنت عليكم الحفلة، عن إذنكم. وين رايحة؟ لسه ما خلصت حكي معاكي. يعني كثير واضح انك بدك تهربي من الطوق قبل ما نرقصوا معاكي. فتشوها يا جماعه، فتشوها قبل ما تهرب. حرام عليكم، أنا ما سرقت
ولا كلمه بدك تهربي بالطوق. انتي هدول الحرامية عندهم طرق ولا بتخطر على البال، بتلاقيها دهشيتها في كندرتها، طلع على كندرتها قديش مهرية من كثر الأغراض اللي بتتحشى جواها. اشلحي الكندرة ولا اشلحيها خلصيني. اتركوني عشان اشلح الكندرة. هاي الكندرة شوفي منيح ما فيها اشي، اصلا انا مش فاهمة كيف دخل بالطوق جواها. تحبوا كمان اشلح الجربات؟ بركي مخبي الطوق فيهم. اسمعي ولا سهير، اياكي ترفعي صوتك، شراتك بدك تفلك اياهم. طوق مش معاها، طوق مش مبين. انتي بسيطة، يمكن تكون خبت الطوق في قرن هون ولا هون علشان لما تطلع تاخذ معها وهي طالعة من غير ما نحس. او بتكون رمت الطوق من الشباك لواحد من اصحابها الحراميه، هي ضلت هون بالحفله وهو بكون هرب بالطوق، ولما تيجي الشرطه تحقق هي ما معها شيء. ولك انت ايش معدنك؟ ولك فوق مسكت لك خليتك تفوتي بيتي، قلت لي عمرك ما حلمتي تفوتي هيك بلا القصور، وعدتك على سفرتي وتسممتي من اكلنا، لا وكمان نازل تعملي لي خطط ومؤامرات للحرمنه، روحي الله يحرمنا من اشكالكم، الهي تدفعيهم على مرضك يا بعيده، يمشي انقلعي من داري اللي ابوكي ما عرف يربيكي، سونيتا ارمي هالزباله برا. انا ابوي رباني احسن تربية، بس انتوا المصارع متعينكم وقلوبكم خلتكم ناس بالمشاعر والرحمة. يمشي انقلعي برا برا برا. الظلم كتران، ليش صار عادي
باي حبيبتي، الله معاكم. مع السلامة. باي باي، مع السلامة. باي حبيبتي. ولا تزعلي حالك حبيبتي، الله يعودكم على سرقته هالشرشوحة. أنا رح أحكي للمديرة تطردها هي وأبوها من المدرسة. يا ريت يا مس خلينا نخلص منها، عرفت لنا عشتنا بهالصف. كل يوم تعملها مصيبة، تروح تحلى عنا. أنا اللي قاهرني إنه ما لقينا الطق معاها. يعني هي بدها تحتار فيه؟ خلص حبيبتي ولا تزعلي حالك، يلا باي باي يا عمري. باي باي. عيدوها دايما. ما بنستغني. باي باي باي. باي حبيبتي. كل سنة أنت سالمة. كل سنة وأنت سالمة. انت سالمة. عيد ميلادك واحتفلنا فيه، بس حسابك معي لسه ما احتفلنا فيه، وهلا جاي عبالي اعمل لك زفه يلزم الحفله. ما في داعي للزفه، كل اللي صار غلط بغلط. سهير بنت مقدمه ما بتمد ايدها على اغراض الناس. انكتمي وليه؟ كل الناس غلط وانت لحالك صح؟ انت لساتك صغيره وجاهله، ما بتعرفي الناس على حقيقتهم. انا من اول ما شفتها حسيتها حراميه وشحاده، وكل الناس حسوا مثلي الا بنتي انا. طبعا ليش؟ عشانك هبله وقلبك طيب وفكري كل الناس منيحه مثلنا. انا عمري قلت لك ترافقي شحاده زيها، شو ناقصك؟ ايد، رجل، عين، يم، فضلوا كل البنات الحلوين وما لقيتي غير هالستايل لتصاحبين؟ لا مستواها من مستوانا، ولا تربيتها مثل تربيتنا. انا مش قادره اصدق لهلا انك مش قادره تختاري اصحابك، والنتيجه شو؟ النتيجه انك انكويتي بنار هيك صحبه، طارت طوق بح، ما في طوق، وانت لسه ما لحقتي تفرحي فيه، بس بتعرفيه بتستاهلي عشان تتعلمي مين تصاحبي من يوم وطالع. ماما سهير الاولى عصفنا، هي بنت كثير شاطره وكثير بتساعدني بالمواد، مو ذنبها انا فقيره. يا هبله افهمي، هدول الناس ما بصير نختلط فيهم، خدي مصلحتك منها بس لا تصاحبيها، مش مستوانا. فتحتيني اليوم قدام الناس اني جايبه شحاده على بيتي، ويا ريت شحاده وبس، لا وحراميه كمان. اياكي اسمع انك ماشي معاها في المدرسه، رح اجي واسيس عليكي يراقبوكي، ويا ويلك لو صار هذا الشيء. وليش هيك بتطلعي فيي؟ تعرفيه فالج ولا تعالج؟ امشي صرفي على غرفتك، مش طايقه اشوفك. شو هالبنت هاي يا ربي؟ ليه دمها محامي مثل دمي؟ وانا خلفتها ولا جبتها من الشارع؟ سهير؟ سهير؟ انت من امتى بتخش البيت من غير ما ترمي السلام؟ مالك في ايه؟ معيطة ليه؟ حصل لك حاجة؟ في ايه يا بنتي ما تقولي؟ ما فيش. لا يا سهير، انت عمرك ما خبيتي علي حاجة. في ايه يا بنتي ما تقولي؟ ايه اللي حصل من بعد ما رحت الحفلة؟ حد زعلك؟ حد ضايقك؟ بابا ما في شيء. لا في وحتقولي. في اني فقيرة، في اني شرشوحة بنت صحباتي، في اني بنت اهل المدرسة هم اولاد النواب ورجال الاعمال والدكاترة والمهندسين، الشخصيات المهمة في الدولة. في اني اول ما يضايق شيء تافه من ممتلكات ولاد الزواج بلوني كبش الفدا، ولعل قلبي على عليهم مصايبهم، واني بكون اول المرشحين لسرقتهم ونهب اموالهم، عشان انا الوحيدة اللي عندي دوافع للسرقة. وايش هو دافعي؟ دافع غفوري.
أنا آسفة سهير، ظلمناكي. الحمد لله الحمد لله. ماما الطوق، لقيت الطوق كان معلق جوا فستاني. لقيتيه؟ شكلي ما كنت لبست منيح، وقع مني غير ما احس فيه وعلق جوا الفستان. الحمد لله انك لقيتيه. ابوكي كثير كان رح يزعل عليه لانه دفع عليه مبلغ وقدره. بس ماما احنا ظلمنا سهير، ما كان لازم نتهمها هيك بدون دليل. قلت لك انها بنت مؤدبه وشاطره، بس انت ما رديتي علي وقعدتي تقولي لي اني ما احكي مع هيك اشكال. ولسه بقول لك ممنوع تحكي مع هيك اشكال. ماما ليه؟ سهير مظلومه وانا بدي اعتذر لها. حرام روحت من عندنا ودمعة نازل على خدها. يا حرام. لا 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 لا، حزنتيني عليها. ماما ظالمه صح؟ اسمعي ولديانا، هي الكلمه ورد غطاها. انسي انك لقيتي الطوق ولا تجيبي سيره ولا لحدا من صحباتك انك لقيتيه، وضلي عامله انه الطوق لسه ضايع وما بين، خصوصا قدام ما بتتسمى سهير. هذا اللي ناقص، نزلي مستواك رح تعتذري من بنت آذن المدرسه. بتعرفي لو عملتيها لا انت بنتي ولا بدي اعرفك، وممنوع تمشي معاها منعا باتا لهون وبس. اشمعنى فضايح اليوم قدام الناس؟ وإياك تجيبيها على بيتي مرة تانية، مفهوم؟ بس ماما ما بصير. ما بسش، ما بدي اسمع منك ولا كلمة زيادة. يلا تصبحوا على خير. بابا أنا آسفة، ما كنت قصدي علمتها. تعالي سهير، تعالي اقعدي جنبي هنا. بابا أنا آسفة، أنا بعرف إنه كلامي كان كثير قاسي، بس بابا أنا مش قصدي. أنا كثير بحبك وبتباهى فيك قدام الناس، بس الناس هي اللي بتطلع علينا بتعالي. هم اللي مفكرين حالهم بني آدمين لحالهم وبيعاملوا اللي أقل منهم على إنهم حيوانات وحشرات ولازم يداسوا عليهم. أنا طول عمري بحترم الناس، بس للأسف الناس هي اللي ما بتحترمنا ولا بتحترم فقرنا. دموعك غالية علي يا بنتي، بس انت ليه مهتمة قوي ان الناس تحترمك؟ ليه سايبة الموضوع ده يأثر عليكي ويخليكي تحسي انك اقل من غيرك؟ بابا أنا عايشة بين الناس وكل حياتي تعاملات مع الناس، كيف بدك يعني ما أتأثر بعدم احترام الناس لإلي؟ كيف بدك يعني أتغاضى عن نظرتهم الفوقية لإلي؟ أنا مش قادرة أفهم أنت كيف ما بتتأثر وتحافظ على هدوءك وبتكمل حياتك بشكل كتير طبيعي، وأنت كل يوم تتعرض لمعاملة سيئة من المعلمات والأساتذة والطلاب، كل يوم بيتأمروا عليك، كل يوم بيضايقوك، مع إنه كلهم بيغلطوا عادي كتير، بس أنت إذا غلطت يا ويلك. أي حدا عنده نقص بشخصيته بصير بده يفرض عضلاته عليك ويفرج اللي حواليه إنه شخصيته قوية على حسابك. بابا أنت كيف قادر تتحمل؟ فهمني مشان الله كيف. انا قادر اتحمل لاني عارف انا مين. عايزة تعرفي انا مين؟ أنت مين؟ انا ابن ملك الملوك، ومراسي مش هنا على الارض، ميراثي في الملكوت في السماء عند يسوع الملك اللي سايب لي حصة هناك، والحصة دي بالنسبة لي أغلى من كل كنوز العالم اللي الناس بتتباهى بيها على الأرض. اللي زي يا بنتي مملكته سماوية مش أرضية، وحتى أبويا الملك لما جه على الأرض أسس لمملكة سماوية مش أرضية. وزي ما أبويا الملك اتصلب طلب من كل حد فينا إنه يحمل صليبه ويلحقه، وإن كان صليبنا هو فقرنا، فبيجي إيه الصليب ده قدام صليب مات عليه شخص بريء، شخص ما عملش ولا خطية في حياته، وكل اللي عمله هو إنه حبنا قوي. أنت بتقولي إن الناس مش بتحترمك والناس بتعاملك وكأنك حشرة؟ طب عمرك فكرتي بقيمتك في عيون يسوع؟ لا ما عم بفكر.
أنا حساعدك تعرفي قيمتك في عيوني. تخيلي إنك في بيت، والبيت ده ولعت فيه نار، وكنت أنت لوحدك في البيت هناك. أي حد ممكن يفوت ويحاول ينقذك هيعرض حياته للموت. وكنت أنا بره البيت بتفرج عليك وأنت بتتحرقي. تفتكر إن أنا هفضل واقف مكاني وما اتحركش، ولا أنا هدخل وأعرض حياتي للموت؟ لا بابا، انت اكيد كنت رح تدخل وتعرض حياتك للموت وما تتركني. طب ليه؟ ليه أنا كنت هدخل وأعرض حياتي للموت علشانك؟ لاني انا بنتك وانت بتحبني، ولانك بتحبني مستعد تضحي بحياتك عشان تنقذني. وده اللي أنا كنت عاوز أوصله لك. لو أنت مش غالية على يسوع، وأنت مش بنته اللي بيحبها من كل قلبه، كان ليه هينزل الأرض ويعرض حياته للموت عشان أنت تعيشي؟ إيه اللي كان يجبره على ده؟ ما كان فضل قاعد في الملكوت بيتفرج عليك وأنت بتهلكي. لكن لأنك بنته، لأنه أنت الكبيرة قوي بالنسبة له، لأنه بيخاف عليك وبيحبك من كل قلبه، مات علشانك. وقبل ما يموت شتموه وجلدوه وبزقوا عليه وأهانوه، بعد كده علقوا على الصليب. كل ده ليه؟ لأنك غالية عليه ولأنه بيحبك. عمرك شفت حب أعظم من الحب ده؟ ومن مين؟ من ملك الملوك. ملك الملوك شايفك بنته وانت لسه بتحسي بالإهانة، لسه بتفكري ان الناس بتتفرج عليك باحتقار، وانك انت مش قادرة تتحملي الموضوع ده. روحي يا بنتي، ارفعي راسك بين الناس. إذا كانوا هم أولاد الوزراء والنواب والدكاترة والمهندسين ورجال الأعمال، فأنت بنت ملك الملوك. اوعى تاخدي قيمتك من الناس، وكوني واثقة إنك بنت صاحب أعظم سلطان في العالم. تقربي منه وحبيه من قلبك، هتلاقي عنده الكرامة، وهتلاقي عنده القيمة، وهتلاقي عنده الحب، وهو بس اللي قادر يغنيك عن حب الناس ليكي. يا رب، أنا مش مبسوطة. عندي كل إشي بتحلم فيه كل بنت، بس أنا مش مبسوطة. حاسة حالي عايشة جوا غابة، القوي فيها بده ياكل الضعيف. أنا يا رب مش عارفة ليش اللي حوالي عايشين بدون إنسانية، عايشين بدون قلب يحب الناس ويحترمهم مهما كانوا هدول الناس فقراء ومحتاجين. أنا مش مبسوطة يا رب من اللي طلبته أمي مني. لا أنا قادرة أزعلها، ولا أنا قادرة أقتنع بأن اللي قالته صح. ساعدني يا رب، أنا كتير حزينة على سهير، حاسة إنه إحنا ظلمناها، حاسة إني لازم أروح وأعتذر لها. يا رب أنت أكيد سمعني، أنا آسفة يا رب. أنا كيف ما كنتش حاسة بقيمتي في عيونك قبل هيك؟ كيف كنت مغمضة عيوني مش فاهمة إني بنتك وإنك بتحبني؟ كيف ما كنتش عارفة إني أميرة في الملكوت وبنت ملك الملوك؟ وكنت مضيعة وقتي وأنا متضايقة لأني أقل من غيري، لأني بنت آذن المدرسة الفقير، وأنا اللي في إيدي كنوز الدنيا كلها. أنا يا رب هلا عرفت قيمتي عندك، وعرفت اللي عملته أنت علشاني. علشان هيك أنا بوعدك إني ما أحتقر نفسي من يوم طالع، وإني ما أحس بإني أقل من غيري، وبوعدك إني إذا تعرضت للإهانة إني أنساها، لأنها مش مهمة، ولأنه المهم هو أنت وبس يا رب. مش معنى هيك إني رح أكون ضعيفة ومستسلمة، لأ، أنا رح أخذ قوتي منك، ورح أطلب منك المساعدة دايما في كل المواقف اللي بمر فيها. وبما إني بالنسبة لإلك غالية وإنت ملك الملوك، فمش مهم بعدك لو كان الناس حبوني واحترموني أو لأ. شكرا يا رب، شكرا لأنك حبيتني، شكرا لأنه قيمتي كبيرة عندك، شكرا كتير لإلك. مهما الناس بتبعد عني وبتعايرني عشاني فقير،
رافع راسي وعمري ما بنحني، ملك الكون شايفني أمير. مهما الناس بتبعد عني وبتعايرني عشاني فقير، رافع راسي وعمري ما بنحني، ملك الكون شايفني أمين. أنا ابن لملك الملوك، ميراثي في الملكوت، عالي مقامي مهما بعاني في العالم الفاني المحدود. هو لحاله بيكفيني وبسلطانه بيحميني، ابنه ناداني على لساني وعلشاني شاف الموت. يلي بتقولوا علي فقير، أنا ابن الملك، أنا أغنى أمير. يلي بتقولوا علي فقير، أنا ابن الملك، أنا أغنى أمير. مظبوط أنا من لفيت بحرير، بس أنا لافف حالي بيسوع ملك الملوك، عز وفخري ملك الملوك. جرب فقري ملك الملوك، عز وفخري ملك الملوك. جرب فقري قواني على كسرة ظهري، خلاني